بسم الله الرحمن الرحيم. سقاني الحب كأسات الوصال، فقلت لخمرتي نحوي تعالي، سعت ومشت لنحوي في كؤوس، فهمت بسكرتي بين الموالي، فقلت لسائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا وأنتم رجالي، وهموا واشربوا وأنتم جنودي، فساقي القوم بالوافي ملالي، شربتم فضلتي من بعد سكري، ولا نلتم علوي والتسغالي، مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي، أنا في حضرة التقريب وحدي، يصرفني وحسبي ذو الجلال، أنا البازي واشهب كل شيخ ومن ذا في الرجال يعطي مثالي، كساني خلعة بتراز عزم، وتوجني بتيجان الكمال، وأطلعني على سر قديم، وقلدني وعاطاني سؤالي، وولاني على الأقطاب جمعا
فحكمي نافذ في كل حال. فلو ألقيت سري في بحار لصار الكل غورا في الزوال. ولو ألقيت سري في جبال لدكت واختفت بين الرمال. ولو ألقيت سري فوق نار لخدمت وانطفت من سر حالي. ولو ألقيت سري فوق ميت لقام بقدرة المولى تعالي. وما منها شهور أو دحور تمر وتنقضي إلا تالي. وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر عن جدالي. مريديهم وطب واشطح وغني وافعل ما تشاء فالاسم عالي. مريدي لا تخف الله ربي عطاني رفعة نلت المنال. طبولي في السماء والأرض دقت وشؤوس السعادة قد بدا لي. بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد صفى لي. نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم
اتصالي درست العلم حتى صرت قطبا ونلت السعد من مولى الموالي ومن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتصريف حالي رجالي في هواجرهم صيام وفي ظلم الليالي كالليالي وكل ولي له قدم وإني على قدم النبي بدر الكمال نبي هاشم مكي حجازي هو جدي به نلت الموالي مريدي لا تخف واش فإني عزوم قاتل عند القتال أنا الجيلي محي الدين اسمي وأعلامي على رأس الجبال أنا الحسني والمخدع مقامي وأقدامي على عنق الرجال وعبد القادر المشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمالي